اليوم ما حد بالبيت وكذا بالملعب، واخيرا فاز العراق. هسه انا من الصبح جاي ما عندي مصرف وما عندي تتن. هاي النارجيله. ولك قتلتني، ولك انا بعد 3 ايام اموتن، ولك جلطة بيه، حتى فلوس ما عندي اعالج. ولك شنو هذا الدخان؟ بس فهمني شنو هذا الدخان؟ يابا انت ابوي الحنين وانت ابوي الغالي، ابوي بدخان ماكو، لا تخاف. مو شو اسمه انا ما مية. انا ابوك الحنين، ها ابوك جنة والغالي، ها هسه العب الغالي على الغالي. ولك دخان عمي تقولي مميه؟ ولك انا شيء، انا مطي، انا مطي ما افتهم. ها شيء طيا عمي مميه. هسه شنو ما تقولي مميه طلع دخان؟ شوف ايه ما انطيها، احرق البيت على راسك ما انطيها. انا مطي اثول، غير انا مطي اثول، يعني وين اكو نار ايده اطلع دخان، يعني شيء تمشي عليه مميه تطلع دخان. اوقف اذا ما اكسرك تكسر الطير تعليك. تعال بصره جمهورية شارع المكاتب مغابين مخبز الاصدقاء، انواع النارقيلات وهاي السوالف. الحاب يراسله هذا الرقم امامكم او تخابر له، تطلب من عنده يجيك المندوب البيت هيك ويدق الباب عليك. شنو تريد؟ كل شيء موجود يم حبيبي، ماشي بس مو نارقيله ضيع. مال شتاء.